السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لكل المتابعين الأوفياء من داخل وخارج أرض الوطن. نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو إن شاء الله وأنتم في تمام الصحة والعافية. وهي العالي ها نايضة، نتوما راه نايضة من أولها، من هذه شحال وهي نايضة نايضة وما بغات تقعد. إخواني أخواتي، وانتم راه مولات الدواصه المقيحين دوصيها تقيح. يا ربي السلامة، واش هاد ال niveau، اش هاد ال niveau، واش هاد المستوى؟ الدواصه اللي كنتجمعوا مع العباد الله في الكواليس وفي الخفاء، ولاو الناس يتفرجوا في دواصاها على المباشر وهي تزعرط فوق منصة الكباري. اخواني اخواتي، كنعتذر منكم في هاد la vidéo. فكنبغي نعلمكم اخواني اخواتي، اللي حدا ميمتو يحيد من حداها، اللي حدا باه يحيد من حداه، واللي دايرني في التلفازه يسكت، واللي دايرني في التليفون ويدير les oreillettes. وانتوما ديروا les écouteurs، حنايا غنخسروا الهضرة في هذا الفيديو اخواني اخواتي، وما على الرسول الا البلاغ. لان اخواني اخواتي فعلا طفح الكيل، لان هادشي اللي كنشوفوا فيه وكيتعلموا له ولادنا وكيتعلموا له المراهقين، بالخصوص المراهقين اللي كيتاثروا باقل هي حاجة. هاد السيدة اللي كتعلم الانحطاط للشباب المغربي وبالخصوص للمراهقين، اللي وصل هاد مستوى الانحطاط لواحد القمه اللي فاقت الحدود. اخواني اخواتي، غادي نخليكم مع هاد المقطع اللي هاد العالمه اخواني اخواتي كتخسر الهضرة فوق منصة خشبه الكباريات، اللي ما خلات والو. على شوية تكنا نشوفوا قرصونها، داك القرصون اللي دارت عليه العداو، صباعها في ودنيها ويك ويك عتقوا الروح معاهم، معروفات بالعداو اخواني اخواتي والشوهه والهيلاله. ايوا راه قالت لك تكرمت، تكرمت على الشوهه وتكرمت على الفضيح وتكرمت على تخسار الهضرة فوق منصة الكباريات والفتحة اللي واصلت لمصاصتها وقرصونها الشناه. يا ربي السلامه، خوتي ديروا الكيت. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل. ما عمري اخواني اخواتي ظنيت على انه غيجي واحد النهار وهاد المغنية الفاشلة غتنزل لهاد مستوى الانحطاط هذا كله. حسبي الله ونعم الوكيل. واش سمعتوا لي الاغنية اخواني اخواتي؟ تنساني ما تنسى، تنسى العشره، تنساني ما تنسى يا ابني القح. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اش هاد المستوى؟ واش هذه هي الام؟ ام لطفلتين عباد الله. واش هذه هي الام اللي كتعري على مصاصتها ودير الفتحات على مصاصتها وتبين على قرصونها وتغني تنساني ما تنسى يا ابني القح؟ اعوذ بالله، اعوذ بالله. وشهد شاهد من اهلها. الفن اخلاق، الاب ديالها واش كيقول؟ الفن اخلاق. وراه ما خلات بنتك لا اخلاق لا مستوى لا ترابي، لا يديك لا يخليك. اشنو كتعلم لينا هاد السيدة هادي الوليدات المغاربة اللي كتاثر عليهم بهذا الفساد؟ هذا فساد، هذا فساد اللي كتبتو هاد السيدة هادي، لانها من ولات كتخسر الهضرة فوق منصة ديال الكباري، واللي هادي ماشي حاجة جديدة على الكباريات، لان الكباريات راهم وكر للدعاره، وكر للشياطين، وكر للفساد. ولكن اللي كاين في شي وكر، اللي كاين في شي حفره، يخلي داك الشيء مستور. هادشي اللي كنعرفو، ما شافك حد، ماشي كتنقلي هادشي في مواقع التواصل الاجتماعي عبر الصفحة ديالها في الانستغرام اللي كيتابعوها الملايين ديال عباد الله. منين ولات هاد السيدة كتغني من الحزام لتحت، من الصمطه لتحت، بالكلام الخاسر، بالكلام الخاسر وبالكلام الفاسد؟ وباش تعجبونا وتساليو معانا ديروا دريره، ديروا دريره وديروا الاخوان وطلعوا حسبي الله ونعم الوكيل، ظلمتونا حقرتونا، وتبكيو وتخنوا على عباد الله. انا بغيت غنعرف وحسبت حتى عييت وما بقيتش عارفه شحال من وجه عندكم، بكثرة الوجوه اللي عندكم تلفتونا في الحساب. وعيتي ما تجمعي وتستوكي في الدواسه ديال عباد الله وتنعتيهم بالمقيحين، وحتى اليوم دوسيك ماشي عتقيح وتقيح وتخمج وعطات ريحته، لان هذا المستوى اللي ولينا كنشوفوا فيه هاد السيدة راه ما شفناه في حتى شي فنان، ما شفناه في حتى شي فنانة. اخواني اخواتي، حسبونا الله ونعم الوكيل. طلعت الفتحة تلزدق هذاك وبقات عليه تنساني ما تنسى يا ابني. اويلي، اعوذ بالله اعوذ بالله. السيدة ما بقيتي لقيتي ما تغني، ما بقيتي لقيتي ما تغني، عييتي ما تشفري وعييتي ما تنهبي وعييتي ما تسرقي في الكلمات وفي الالحان وفي الاغاني ديال عباد الله اللي تعبوا عليها وسهروا الليالي وجوعوا كروشهم وما غنيتيهمش. اش مشيتي تغني؟ مشيتي تغني الاغاني ديال الفاسقات، ديال الفاجرات، مشيتي كتغني الاغاني ديال المسخات المضرات، صحابات الكباريات اللي هما يغنيو والسكيريه ردوا عليهم. يا بني القاح، اعوذ بالله اعوذ بالله اعوذ بالله. ويلي هاد ال niveau، واش هاد المستوى اللي كنشوفو في الصفحة الرسمية ديال هاد خيتي هادي اللي كيتبعوها مراهقات وكيتبعوها الشباب. وانتم قولوا لي واش هاد مو قرصون هي اللي كيبكيو عليها المراهقات؟ يبكيو ويتخنوا المراهقات اللي كتاثر عليهم بهاد الشيء اللي كدير، وزادتها في الاخير بتخسر الهضرة. اشنو كتعلم لولادنا؟ واش كتعلم لشبابنا هاد السيدة؟ واللي في الاخير كتقول لك تكرمات. على من تكرمتي؟ تكرمتي على قرصوني قرصوني؟ على من تكرمتي؟ على الشوها ويك ويك، عتقوا الروح والعادة وصباعكم في ودنيكم، ياك لاباس؟ على من حبيبتي كتكرمي؟ تكرمتي على الاغنية اللي طيرتي للدريري مسكين، اللي كان يقيل ويبات يكتب، وفي الاخير مشيتي طيرتيها ليه، ما استشرتيش حتى معاه، ما خديتيش حتى الاذن، ولا لقيتيه دريويش، وحالتي مع موح ميلانو ما وحالتيش مع مازاري، ولان مازاري مسكين لقيتيه عاد دريويش مكمل بالصبر مسكين، الله يسهل عليه. يا ويلي، على من تكرمتي يا حنينتي؟ على من تكرمتي؟ على حساب حمزة mon bébé اللي كنتي كتبردي لهم فيه القلب، كنتي كتبردي لهم فيه القلب، داكشي علاش كرموه. هلا والواعر على مغميتها المطيصه. قالت لها ان الله مع الصابرين وان ينصركم الله فلا غالب لكم، والله يبعد عليك شر الخلق والله يجعل كيدهم في نحورهم يا رب. وراه ربي اللي جعل كيدكم في نحركم، اللي كنتو كتحقروا على عباد الله وتعداو عليهم بالدواصه المقيحين، ترجعوا دواصاكم مقيحين ومخمشين وعطات ريحتهم. تولات الدريريه تاعتك اللي كنتي تهزي عليها السيوفه، تهز السيوفه وتقول هذا اللي ما يبغي فلانه، هذا اللي ما يبغي مو قرصون. اويلي حي، هادو هما الترابي. تولات تغني يا بني القح، اعوذ بالله اعوذ بالله. هادشي هذا هو اللي ربيته. وراه باها شهد شاهد من اهلها. هادو هي العميم، شهد شاهد من اهلها، هادو هي العميم. بنتك اللي طالعه فوق المنصة وتغني الكلام الخاسر من الصمطه لتحت، من الحزام لتحت، هذا ما ربيته وهذا ما كبرته. فينا هما الاغاني ديال الزمن الجميل؟ فينا هما الاغاني ديال الفنانة الكبار الحريفيه اللي خلاو صورتهم زينة؟ ها اللي مشى تحت التراب الله يرحمه ويوليه برحمة الله، واللي باقي عايش وبكرامته، وبكرامته والنفس في السماء، محترم راسو عمرو طاح لهاد ال niveau. ويلي ويلي، تي وليتي تي وهو مسطار نفس ال niveau، نفس ال niveau يا سبحان الله. مشيتي تغني الاغاني ديال العراقيات، دوك المضرات، دوك الفاسقات ديال العراق، مشيتي تعاودي اغانيهم. تيجيني تزوج بالسر، مرتك وامك ما يدرون، ونسوي bébé. اويلي على الحرام، اويلي على الحرام. كتعلني الحرام بطريقة زوينة، زعما عسيرو تزوجوا في السر، يعني بالحرام، ما كاين لا وثيقة ولا جوج، تزوجوا بالحرام واخا الراجل يكون مجوج، بلا خبار مرتو بلا خبار مو، سيرو ديرو bébé، سيري وحملي منه. اويلي ويك ويك عتق الروح. انتي هادشي اللي غتعلمي لبناتك، ايوا راه هادشي اللي كتعلمي المراهقات هو اللي كتعلمي لبناتك. وكبرتي اللعبة المقمقمه، وليتي تمشي للكباريات وتغني بالكلام الخاسر وبالكلام الفاسد اللي عمرنا تصورنا هاد ال niveau توصل ليه. وفي الاخير قالت لك مكرمة وفرحانه بالتكريم. على من حبيبتي؟ على من اميمتي؟ على حمزة مون بيبي اللي كنتي تبردي لهم فيه القلب، داكشي علاش كرموك؟ عطاوك قصديره كرموك بيها. هذا هو التكريم. صحاباتك تفارضوا لك في هاد القصديره وعطاوها لك، وباين العربونه ميمتي. بصحتك القصديره وبصحتك التكريم على الكلام الخاسر، وعلى داك الدور اللي غتمثلي فيه هاريبه. يا ويلي على الهاريبه، يا ويلي على الهاريبه، بيجامه مقزبه والبانطوفه حمراء والشعر منتوف، وتجري والعشاب يتابعها. يا ويلي يا ويلي يا ويلي، طاح الدل عليكم. عجبوك هاربه من الكباري غتغني واطي واطي وتنساني ما تنسى العشرة يا بني القاف، او جابوك لواحد الدور ديال الهاربه ديال واحد المضرة. بطبيعة الحال شكون عيقبل بداك الدور من غير وحده هاربه من الكباريات للتمثيل؟ التمثيل ديال السوليمه اللي كله جرأه، حتى وحده ما قبلت تمثل، حتى وحده ما قبلت على داك الدور من غيرك انتي. ايوا بصحتك التكريم. شلاو علاش تكرمتي، شلاو علاش تكرمتي وانت راكي مكرمة اصلا من عند الشعب، لان هذا المستوى المنحط، هذا الانحطاط الاخلاقي اللي ولينا كنشوفوا فوق المنصة ديال الكباريات، اللي هادشي ماشي جديد كنقولها وكنعاودها، وانما هادشي باش يثبت في مواقع التواصل الاجتماعي وعبر الصفحة ديالها الرسمية. الاخوة الكرام، فهنا خاصنا ندويو لان راه متابعينها المراهقين والشباب، وشحال من interview كنا كنشوفوا معاها مراهقات كيبكيو وكيتخنوا. يعني هاد السيدة كتاثر على الشباب وكتاثر على المراهقات والقاصرات. هادشي راه لا يعقل، وهادشي راه مستحيل على انه يستوعبوا العقل. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. الله يجعل كيدكم في نحركم، نتوما الاولين اللي ربي راه خرج فيكم العربون. اخواني اخواتي، خلوني نمشي في حالتي، ما تنسوناش من اللايكات وال partage وكثروا لي التعليقات، بغيت هذا الفيديو ينتشر. خليت لكم الراحة والسلام عليكم.